السلام عليكم ومرحبا بكم مع ام وسيم. اليوم غادي يكون اخر وصفه في المملحات اللي قدمت لكم، وكنتمنى ان شاء الله ان تعجبكم هذه الوصفه لانه فعلا كتستحق التجربه. كتجي لذيذه بزاف بزاف، وكنتمنى انكم تجربوها. وهنا غادي نبداو المقادير. هنا خديت جوج زلايف فرص مع نصف زلافه السميده فينو او السميده رقيقه بزاف، ونص ملعقة صغيرة ديال خميرة الحلويات، ملعقة كبيرة سنيدة، شوية د الملحة وشوية د الماء دافئ باش نجمعوا العجين. وهنا غادي نبقى نزيد شوية بشوية الماء حتى تجمع لي العجين، وما خصهاش تجي قاصحة، خصها تجي خفيفة. انا ما عطيتكمش المقدار نتاع الماء شحال، لحقاش كل واحد والدقيق نتاعو، كل واحد والفرص شحال كيشرب نتاع الماء. وهنا غادي ندلك مزيان حتى تجينا واحد العجين رطبه. Et là je vais rajouter de l'eau et il faut pas qu'il sera trop dur ou trop liquide, et je vais bien travailler. وانا من بعد ما دلكتها مزيان بهذا الشكل هذا، وغادي نخليها جانبا حتى ترتاح شويه. وهنا غادي نمشيو نشوفوا الحشوه اللي غادي نديرو مع بعض. بالنسبه للسبانغ اللي غادي نحط في الحشوه، انا خديت سبانغ في المقلاة وحطيت فيها شويه زيت الزيتون، شويه ديال الملحه الابزار، وقليتها مزيان ومن بعد غادي نحطها في الحشوه. هنا خديت المقلاة حطيت فيها بصله كبيره قطعتها، وعندي الثومه، واحد جوج دروس ديال الثومه، وعندي ملعقه كبيره ديال الزبده. وهنا غادي نزيد شويه تاع زيت الزيتون، وغادي نشحر البصله مزيان. Et là j'ai pris des oignons coupés et de beurre, un peu d'ail et d'huile d'olive. وهنا زدت الكفته، شويه د الكفته او اللحم المفروم، وغادي نشحرها مزيان. وغادي ناخذ واحد المقله اخرى كما كتشوفوا معايا، غادي نحط فيها لا فيرميسيل او الشعريه الصينيه. كنت درتها في الماء طايب وخليتها شويه واستقطرتها، ومن بعد درتها في المقلاة وزدت فيها شويه ديال الزبده وشويه ديال الملحه وشويه د زيت العود وشويه التحميره، وغادي نشحرها مزيان. Là, dans un autre poêle, j'ai mis la vermicelle. Alors, la vermicelle, j'ai déjà mis dans l'eau bouillante et j'ai essayé un peu et je l'ai égouttée après. Et là, j'ai mis dans un poêle, j'ai mis un petit peu de beurre, un petit peu d'huile d'olive, paprika, un petit peu de poivre et du sel. Et je vais laisser. وانا بعد ما تشحرت لي الشعريه ديالنا غادي نطفي عليها. بعد ما تشحرات الكفته ديالنا زدت عليها شويه تاع السبانغ او لي زيبينار. انا زدت غير شويه، تقدروا تكثروا. وغادي نزيد عليها لا فارميسيل اللي شحرنا او الشعريه الصينيه. انا هنا زدت شويه تاع الهريسه والكروفيت، شويه ديال الكروفيت. Et là j'ai rajouté un petit peu d'épinards, la vermicelle et du crevette, un petit peu de crevettes coupées, un petit peu de olives coupées, un petit peu de harissa, et je vais tout mélanger. وهنا زدت شويه تاع الزيتون خضر قطعته صغار، وهنا شويه تاع بابريكا التحميره وشويه الملحه، وغادي نخلط كلشي مزيان، وغادي نطفي عليها البوطه. وهنا من بعد ما خديت العجين ديالي وقسمته على هذا الشكل هذا، غادي ناخذ شويه تاع الزيت وغادي نقرص غير شويه، وغادي ندير وحده فوق وحده حتى نكمل كامل العجينه باش من بعد يجي لي ساهل في الطوراق. وهنا كنعتذر بزاف على التصوير لانه كنت مزروبه بزاف وما صورتش مزيان. وهنا غادي نبدا نورقهم، غادي نورقهم مزيان حتى تبدا الطاوله ديال العمل تبان لينا بهذا الشكل هذا.
وهنا غادي نبدا نطويهم، وغادي ندير شويه تاع الزبده، زدت شويه تاع الزبده، غادي نطويهم بهذا الشكل هذا، وغادي نخليها جانبا حتى نكمل كامل العجينه تاعنا. هنا غادي ندير واحده اخرى، وبهذه الطريقه هذه كتجي المسمنه نتاعنا كتجي بحال الورقه ديال البسطيله، ما كتجيش قاصحه، كتجي رائعه. كنتمنى من كل قلبي انكم تجربوها، لانه فعلا كتستحق التجربه. وكما قلت لكم كتجي بحال البسطيله، كتجي هشيشه بزاف. وهنا عاودت معكم كما شفتوا معايا، غادي ندهن شويه بالزبده وغادي نكملها، وغادي نخليها جانبا حتى نكمل. وهنا خديت وحده من كملت كامل العجينه وقرصتها غير شويه، وهنا حطيت الحشوه وغادي نبدا نبلعهم بهذه الطريقه هذه، وغادي نحطهم في الطاوه ديال الفرن بهذا الشكل هذا. وغادي نعاود معكم وحده اخرى، خديت العجين وقرصتها غير شويه ماشي بزاف، وغادي نحط الحشوه وغادي نبدا نسدها بهذه الطريقه هذه، وغادي نحطهم في الطاوه ديال الفرن. بعد ما حطيتهم في طاوه الفرن انا زوقتهم بالفلفله الحمراء، نتوما زوقوا باي طريقه بغيتوها. وانا خديت شويه تاع البيض مع شويه تاع الحليب، غادي ندهن بهم المسمنات اللي حضرت، وغادي ندخلهم من الفرن على 180 درجه. وهنا كيجيو، هنا خرجتهم كيجيو فعلا كيجيو رائعين. كنتمنى من كل قلبي انكم تجربوها وتعرفوا على من كنهضر. يعني كيجي واحد القرمشه، واحد اللذه، يا سلام. وهذا هو البلاطو اللي حضرت معكم، كلشي حضرته معكم، وهذا الاخير، الوصفه الاخيره كانت اليوم. وان شاء الله مره اخرى غادي يكونوا شويه الحلويات. غادي ندير معكم لي ماكارون، ندير معكم واحد لا طارت اللي حضرت لها الكليانه ديالي، وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله كامل التفاصيل باذن الله. وهذا الشكل هذا حضرته ليها بلا فرن، كيجي ساهل. ان شاء الله غادي نحضره لكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا، وكنتمنى ان شاء الله انكم تجربوهم، والى اللقاء.